وسهلا. يا اهلا وسهلا. يا اهلا فيكي. يلا شامي، رحب فيك على red carpet بيلبورد عربية. يا حبيبة قلبي، نورني اللي خلقك. نحن كثير مبسوطين بوجودك، بعرف انه قطعت مسافات من امريكا لتكون معنا اليوم. الحمد لله، مسافات بعيدة كثير، قارات قطعنا لنكون هون اليوم ولنشوف هالوجوه الحلوة حبايبي. علاقتك كثير حلوة ببيلبورد، sorry، بعرف انه علاقتك كثير حلوة ببيلبورد، وبعرف انه اليوم انت اكثر فنان مرشح لجوائز، عندك 13 nomination. خبرني قديش هذا الشيء بيسعدك؟ انه كون بهالوقت القصير وبهالسرعة اليوم هون معكم ومرشح ل 13 جائزة، هذا الشيء أكيد بيعني لي وأكيد شيء كثير كبير. إن شاء الله نكون قده قد المسؤولية يا رب. طب خبرني شوي على tour تبع أمريكا، كيف كانت؟ tour أمريكا موفق الحمد لله، و tour قبله كندا كان كمان موفق الحمد لله، وهلا نحن قطعناه لنجي نحضر هذا الحفل المميز وراجعين على امريكا ان شاء الله. Yes. طيب بدي اسالك كمان، شو محضر هيك اعمال جديدة؟ هلا في عمل جديد بعنوان دكتور، صار لي فترة عم حضره، ان شاء الله هيك لتروق الامور ويصير كل شيء احسن بينزل بأقرب وقت. ان شاء الله. شو بتحب تقول للحمادات اللي عم يحضروك؟ يقبرني الله اللي خلقكم. Thank you so much. حبيبتي. يلا بشوفك جوا. Thank you.